السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم إن شاء الله أحمد ناجي غانم. الشهادة الوظيفية تدريس اللغة العربية الجامعة الأمريكية 2016. نواتج التعلم المطلوبة معانا النهاردة 3 حاجات، 3 أشياء، والمستوى B1. نحاول إن شاء الله أن نقرأ أول ناتج من نواتج التعلم. تفضلي أستاذة أستاذة مرام. يحدد عمل إن وأخواتها في الجملة الاسمية. ممتاز. باشمهندس يونس. استخدم إن وأخواتها في كتاب الجمل صحيحة بالحركات الإعرابية. ممتاز. أستاذة جهاد. يصيغ جمل مع إن أو إحدى أخواتها. تصيغ الجمل مع إن أو إحدى أخواتها. درسنا في اللقاء السابق المبتدأ والخبر. عرفنا أن الجملة الاسمية لها ولدين، رزقت بولدين. الاسم الابن الأول هو المبتدأ، والابن الثاني الخبر. الابن الأول المبتدأ ضعيف إلى حد ما، ضعيف البنية، والابن الثاني وهو الخبر قوي البنية. تمام؟ نعم. الأمر الذي بعد ذلك نراجع على الجملة الاسمية. هل منكم أحد يعرف أن يأتيني بمبتدأ وخبر على هذه الصورة؟ تفضلي. الأشجار طويلة. الأشجار طويلة. ممتاز. تفضلي. ممتاز. مبتدأ وخبر. السماء زرقاء. لا، مبتدأ وخبر على هذه الصورة، غيرنا الصورة. المطبخ نظيف. المطبخ نظيف. تفضلي. ممتاز. الصورة الثالثة أستاذ محمود. الجرائد والأخبار سارة. الأخبار سارة. هكذا فهمت من الصورة؟ توجد بعض التفجيرات. توجد تفجيرات. الأخبار سيئة. الأخبار سيئة. ممتاز أستاذ محمود. حسب التفجيرات فيه. نعم، حسب التفجيرات. معنا بعض الأمثلة. ممكن تفضل الأستاذ محمود بالقراءة. أستاذ محمود تفضل. الله غفور رحيم. نعم، رفعت لفظ الجلالة الله لأنه مبتدأ. والمهندس يونس غفور رحيم. خبر. غفور خبر. نعم، هكذا هضمنا الدرس السابق. الحارسان مستيقظان. تفضلي أستاذة. الحارسان مستيقظان. الحارسان مبتدأ مرفوع علامة رفعه الألف لأنه مثنى. ممتاز. تفضلي أستاذة. مستيقظان. خبر مرفوع بالألف لأنه مثنى. ممتازة. تفضلي. أيضا أستاذة. تفضلي. الشمس ساطعة. الشمس ساطعة. من يجيب الشمس ساطعة؟ من يجيب الشمس ساطعة؟ تفضلي. الشمس مبتدأ مرفوع. نعم. مبتدأ مرفوع علامة رفعه الضمة لأنه نعم. مفرد. ساطعة خبر مرفوع علامة رفعه الضمة لأنه مفرد. ممتاز. بعد ذلك سنقف مع قصة قصيرة جدا جدا. قلنا أن الجملة الاسمية لها ولدين. الابن الأول يسمى المبتدأ وهو ضعيف البنية، والثاني هو الخبر وهو قوي البنية لا يهاب أحدا. وفجأة دخل على الجملة الاسمية طرق الباب طرق الباب ضيف. قال السلام عليكم. قالت الجملة الاسمية وعليكم السلام. أريد أن أدخل. ماذا قالت الجملة الاسمية؟ تفضل. ممتاز. تفضل. قال لها الضيف. قالت لها الضيفة أنا لست وحدي ولكن معي 6 من الإخوة. ولكن معي نحن 6 أخوات. تعالوا بنا نتعرف على الإخوة ال6. ممكن تفضلوا معي 6 من حضراتكم وكل واحد يقول اسمه. تفضلوا أمام وجهكم للكاميرا. هنا تفضلوا معي. كل واحد يقول اسمه. ما اسمك؟ إن. لعل. ليلى. كأن.
لكن أنتم 6. نعم، كل واحد منكم يعرف اسمه. عندما نحتاج اسمه لابد أن يكون قد عرف هذا الاسم. مرة أخرى أخوات منا نذكرهم. أن، لعل، ليت، كأن. ممتاز، تفضلوا. بارك الله فيك. تعالوا بنا نقرأ هذا النص ووزعه على حضراتكم ونراعي أمرا مهما، هو أن هذه الكلمة أن ومثيلاتها باللون الأحمر، والمجموعة ده إن ومثيلاتها باللون الأحمر، والكلمات ذات اللون الأزرق. مجموعة ألف هنا ومجموعة باء هنا. تمام؟ انتبهوا معي مع أستاذ محمد، تفضل هنا. مجموعة ألف، اختاروا مجموعة ألف فقط. مجموعة باء، تفضلوا. نلاحظ الكلمات التي تحتها خط. نلاحظ جيدا الكلمات التي تحتها خط. دقيقة. أنتم مجموعة ألف وأنتم مجموعة باء. هل لاحظتم؟ ماشي. لاحظتم؟ لاحظتم مجموعة باء؟ لاحظتم مجموعة باء؟ ممتاز. انتهينا إن شاء الله. أعطيتكم الورقة بها المجموعتين لتعرف كل مجموعة ما عند الأخرى، حتى عند النقاش يكون الأمر أوضح. تمام؟ تقرأ مجموعة ألف. أستاذ محمود تفضل بالقراءة مجموعة ألف. يا أبناء الوطن، يا أبناء الوطن، اعلموا أن العلم طريق التقدم والرقي وسبيل الرخاء والرفاهية. أحسنت. بل إن العلم، تفضلي أستاذة مرام، بل إن العلم من أهم أسس بناء الفرد وعظمة، تفضلي. عظمة المجتمع. نعم. وليت كل مصري يهتم تحصيل العلم منذ الصغر. ممتاز مهندس يونس. لأن التعليم انتشار فائدته أكبر. ممتاز. هنا في مجموعة ألف يا شباب، الكل ينتبه. مجموعة ألف، هل رأيتم أن العلم طريق التقدم؟ العلم طريق التقدم وحدها كنا نعرفها في الحصة الماضية ماذا؟ جملة اسمية. جملة اسمية. أحسنتي، تفضلي. أحسنتي. العلم طريق التقدم جملة اسمية. العلم طريق التقدم جملة اسمية. من المفترض أن تكون الكلمة هنا ماذا؟ مرفوعة. ما الذي حدث؟ نصبت. بعد ماذا؟ بعد أن. بعد أن. ممتاز. ثم كلمة أخرى هنا، العلم من أهم. العلم كنا نعرفها في الحصة الماضية ماذا؟ مبتدأ. أستاذة جهاد، العلم كانت تعرف في الحصة الماضية العلم. ما الذي حدث اليوم؟ نصبت. كذلك كلمة التعليم، كذلك كلمة كل. في هذه الأمثلة ما الذي حدث؟ نصب المبتدأ. أحسنتي. لماذا؟ لأن كما قلنا في بداية القصة للجملة الاسمية ولدي المبتدأ وهو ضعيف. عندما دخلت الضيوف الجديدة، عندما دخلت الضيفات إن وأخواتها أثرت في المبتدأ، فقالت له أنت قوي؟ قال لها أنا ضعيف. قالت له نعم ستنصب. قال لها كيف؟ قالت له هكذا نؤثر على البيت الذي ندخل فيه. نصب المبتدأ وبقي الخبر قوي لما له من قوة. أخوات إن الذين كانوا معنا في القصة اليوم يتذكرون عملهم جيدا، ينصبون المبتدأ بقوة ويرفعون الخبر.
التطبيق الأول بعد ذلك نبهين يا دكتورة كان لسه 9 دقائق. ممتاز. هنا الشمس طالعة، مبتدأ وخبر. ليت الشمس طالعة، ما الذي حدث؟ لا، هنا هنا في الصورة الشمس طالعة، الشمس كانت مشرقة، والبنت حالها كانت سعيدة. سعيدة. هنا ما الذي يحدث؟ الشمس غابت، الشمس غابت والولد يشعر بالبرد. إذا ليت هنا، لماذا قال الولد ليت الشمس طالعة؟ يتمنى. ممتاز. يتمنى أن يكون ماذا؟ الشمس طالعة. أن تكون الشمس طالعة. أحسنتي. ممتاز. التي بعدها تفضلوا أستاذة جهاد اقرأي. كأن الهرم جبل. كأن الهرم جبل. هل حقيقي أن هذا الهرم هو هذا الجبل؟ لا. ولكن ما الذي يفعله الولد؟ ما الذي يفعله الولد أستاذ محمود في قوله كأن الهرم جبل؟ كأنه يخمن. نفس الشبه تقريبا تقصد؟ نعم. مثله مثل الجبل. فهنا استعمل كلمة كأن. الكلمة السورة التي بعدها القطار سريع. أحسنتي. لكن الطائرة أسرع منه. هنا الكل يعلم أن القطار ماذا؟ سريع. والطائرة أيضا سريعة. ما فائدة لكن هنا؟ تفضل مهندس يونس. فائدة؟ فائدة لكن أستاذ محمود يوضح له. يأتي ما بعدها أفضل مما قبلها. هذا أفضل من هذا تقريبا. نعم. أستاذ محمد، لكن هنا تفيد أن هذا أفضل من هذا تقريبا. نعم. تفيد ذلك، لكن تفيد بعض التعويض المطلوب. جيد. اقرأي أستاذة هنا. لعل الجو صح. ممتاز. أستاذة نيفين، نقرأ المبتدأ والخبر أيضا. الجو صحو. ما الحال هنا وما الحال هنا؟ هذا صيف هذا شتاء. هنا نتمنى أو نرجو أن يكون الجو مثل هنا. جيد؟ نعم. هنا تفضلي. صحو. هل أحد منكم يعرف معنى كلمة صح؟ تفضل أستاذ. نقول مشمس. مشمس. أحد آخر؟ جيد ومشمس. هذا الجو وهذا الطقس أفضل من هذا به بعض الطين والأجواء غير جيدة. نعم. هنا معاني أخوات أن تؤكد على الشيء. كأن كما قلتم تشبه شيئا بشيء آخر، لكن معنى شيئين، واحد كذا والثاني أفضل منه قليلا. ليت الولد الذي في الصورة وهو يرتعد من البرد، لعل الجو صح كما قلنا. ندخل بعد ذلك على التطبيق الأول. أخوات سيدخلون على هذه الكلمات. أنتم إلى مجموعتين، المجموعة الأولى هنا والمجموعة الثانية هنا. تفضلوا. ندخل إن أو إحدى أخواتها على الجمل التالية. نعم. أنتم مجموعة كاملة. أنتم مجموعة باء وأنتم مجموعة ألف كما قلنا سابقا. تدخل إن أو إحدى أخواتها. ممتاز. أنتم مجموعة ألف. يا أستاذ أحمد. لا. أستاذ أحمد. أستاذ أحمد. وين مشكلة؟
تفضل. أنتم مجموعة باء. أنهينا التطبيق الأول. نسأل أنتم أستاذ جهاد نريد جملة على مجموعة ألف. أدخلت أخوات إن؟ نعم أدخلت ليت على الجملة الثالثة. نعم. ليت السماء صافية. ليت السماء صافية. ممتاز، أحسنت. المجموعة الثانية مجموعة باء نريد جملة على نريد جملة لعل الجيش منتصر. لعل الجيش منتصر. أحسنت أحسنت. هكذا أنهينا التطبيق الأول. ندخل على التطبيق الثاني سريعا حتى لا يضيعنا الوقت. أنتم مجموعة ألف أيضا والثانية مجموعة باء. نوزع الورق ثم نقول المطلوب من هذا التطبيق. هنا أدخلنا شباب هنا أدخلنا إن على هذه الكلمات. مجموعة ألف انتبهوا. مجموعة ألف انتبهوا معي. مجموعة باء انتبهوا. ماشي. هنا أدخلنا إن أو إحدى أخواتها كما عرفتم إن أو إحدى أخواتها. وهنا أدخلنا إن أو إحدى أخواتها أيضا. نريد من كل مجموعة أن تحدد اسم إن وخبرها. المجموعة الأولى ألف تفضلوا تحديد اسم إن. نقول اسم إن كذا وخبرها كذا. والثانية تؤكد نفس الأمر. المجموعة الثانية ممتاز ممتاز. نجيب المجموعة الأولى تجيب اسم إن أستاذة جهاد. في الجملة الثانية كأن القمر مصباحا. الاسم إن القمر. ممتاز. مهندس يونس خبر إن خبر كأن مصباح. مصباح. ممتاز. أستاذة أمنية مجموعة هنا ليت الفاكهة اسم إن اسم ليت وناضجة خبر ليت. ممتاز ممتاز بارك الله فيك. هذا هو التطبيق الثاني. ندخل بعد ذلك على التطبيق الثالث حتى نتأكد أن الدرس اليوم تم باجتياز. نعم نقرأ. أستاذ محمود تفضل بالقراءة. يقسم الفصل إلى 3 مجموعات. نعم استعدوا لتقسيم 3 مجموعات لو سمحتم. رتب الكلمات الآتية مستخدما إن أو إحدى أخواتها لتكون جملا مفيدة من عندك. كل مجموعة تكتب الجمل الخاصة بها على السبورة. نقسم 3 مجموعات وأعطيكم الكلمات إن شاء الله. المجموعة الأولى بسرعة عشان الوقت لو سمحتم. المجموعة الثانية. المجموعة الثالثة معهم أستاذ محمد. الكلمات هي هذه هي الكلمات. هذه هي الكلمات. الكلمات معكم على السبورة أيضا. مجموعة ألف. مجموعة ألف. أنتم مجموعة ألف. أنتم مجموعة باء. أنتم مجموعة باء. أنتم مجموعة جيم. أنتم مجموعة جيم. أنتم مجموعة جيم. مجموعة ألف هنا تفضل. مجموعة ألف تكتب مجموعة ترتيب كأن القمر كل مجموعة تكتب جملة واحدة يا شباب. أستاذ أحمد. نعم. كل كلمة جملة ولا من الكلمات دي نكون جمل؟ من الكلمات هتكونوا 3 جمل. تكونوا 3 جمل. يعني كأن القمر مصباح. نعم نعم نعم. ممتاز بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. المجموعة الأولى كتبت إن الدواء مر. إن الدواء مر. المجموعة باء. مجموعة باء. هل توجد كلمة مر في الاختيارات؟ معكم في مجموعة ألف هل توجد كلمة مر؟ لا دواء بس. ما تصحيح لها؟
هيبقى إن الدواء مفيد. إن الدواء مفيد. ممتاز. خلاص دي تفضلي مجموعة باء. سياسة تفضلوا مجموعة باء. اقرأوا. ليت الشباب دائم. ليت الشباب دائم. ليت الشباب دائم. أحسنتي. مجموعة جيم. كأن القمر مصباح. كأن القمر مصباح. أحسنتم. هذه هي تصحيح الإجابات في المجموعة الأولى. إن الحديقة جميلة. ليت الدواء مفيد. كأن خالدا أسد. إجابات المجموعة الثانية هي هكذا. إجابات المجموعة الثالثة هي هكذا. الختام والقاعدة: إن وأخواتها اسمها منصوب، خبرها مرفوع، حروف الناسخة الناصبة. ما معنى الناسخة؟ ما معنى الناسخة؟ تفضل اسم محمود. تغير. ما التي غيرته إن أو إحدى أخواتها؟ غيرت إعراب بمعنى إن هو اللي كان مرفوع أصبح منصوب لضعفه. غيرت في المبتدأ فأصبح هكذا. ممتاز. بعد ذلك الواجبات نكتب جميعا في البيت إن شاء الله. اكتب 4 جمل من عندك تستخدم فيها إن أو إحدى أخواتها. شكرا. السلام عليكم.